فكري أيضا تكسير بين النقل وبين العقل، فبدأ في ممارسات كثير من المسلمين وأفهامهم المعتلة كأن هناك تناقض وتنافس بين النقل وبين العقل، لكنه أعاد اللحمة مرة أخرى. على سبيل المثال عندما يتحدث عن الفيزياء والميتافيزيقيا، المادة والروح، عالم الغيب وعالم الشهادة. كذلك بين الشريعة القرآنية والشريعة الفطرية، هو يقصد دائما بالشريعة القرآنية واضح أنه آيات القرآن الكريم ونصوصه المقدسة، والشريعة الفطرية آيات الأنفس والآفاق، أعاد الوحدة واللحمة بينهما أيضا. كذلك بين الثوابت وبين المتغيرات، ورسم هنا خارطة لما هو ثابت يجب أن يعض عليه الجميع بالنماذج، وما هو متغير ينبغي أن يمتلك الناس إزاءه قدرا كبيرا جدا من المرونة. كذلك في الحركة بين الدين وبين الدنيا تكسير، فقد جعل أو أعاد الأمور إلى نصابها والمياه إلى مجاريها، في أن الدنيا هي مزرعة للآخرة، وفي أن الطريق لعمارة الآخرة هو عمارة الدنيا. كذلك بين الفكر والفعل، وهذه واحدة من نقاط التفوق الكبيرة جدا، لأن هناك مفكرون كثيرون يملكون نفس الاستنارة، ولكن لم يستطيعوا تنزيل هذه الأفكار إلى الواقع على شكل مشاريع وعلى شكل تلاميذ يتحركون هنا وهناك لعمارة الأرض واستصلاح الحياة. كذلك التكسير بين الوطنية والملية بالمصطلح التركي، أو بين مفهوم الوطن ومفهوم الأمة دون أن يوجد أي تناقض كما هو الحال عند كثير من المفكرين. كذلك بين الإسلامية وبين الإنسانية، الدائرة الإسلامية المتسعة وكذلك الدائرة الإنسانية الأوسع دون أن يكون هناك أي تناقض. لهذا كله نجح في استمطار سحائب القرآن الكريم وإيجاد الصحابة من جديد، الصحابة الذين يتحركون هنا وهناك لتنزيل قيم هذا الدين وعمارة الأرض وفقا لتوجيهات هذا الدين، وهم الآن ينتشرون في 160 دولة حول العالم. أكتفي بهذا القدر، أعتبره هذا مجرد توطئة تقدمة يعني بين يدي الزميلين العزيزين. فشكرا لكم على حسن إصغائكم واستماعكم، وجزاكم الله خير، ووفقكم الله لما يحبه ويرضاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب أيها الحضور، وإن كان هذه المقدمة كما يقوله الأستاذ لكن مثل الفاتحة للقرآن مليئة بالحكمة والحكمة اليمانية. ونأتي إلى المتكلم الثاني، نأتي من دولة المغرب، فنرحب فضيلة الأستاذ الدكتور محمد جاكيب، وتفضل مشكورا ولا يتجاوز عن 10 دقائق. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أنا سعيد جدا أن أكون بين أيديكم، وأنا أرى هذه الوجوه المتوضئة وهذه الجملة من الشباب الذين يمثلون المستقبل. كما تعلمون أن المستقبل هو الأمل. الأستاذ فثullah Gülen وركزوا على الأمل وركزوا على المستقبل جدا. هذه الأولى. الثانية، أنتم سعداء لأنكم الله منحكم نعمة، وهي كون كرسي للأستاذ فثullah Gülen يوجد في هذه الجامعة. عليكم أن تغتنموا هذه الفرصة، عليكم أن تغتنموا هذه الفرصة لكي تتعرفوا على هذا الرجل وعلى فكره معرفة دقيقة، خاصة وأنكم طلبة الدراسات الإسلامية. ورؤية الأستاذ رؤية متقدمة جدا في ضوء المعطيات العصرية، وتشبعكم بالثقافة الإسلامية إذا طعمت بفكر الأستاذ أكيد أنكم ستكونون يعني جيلا ذهبيا كما يقول الأستاذ يصنع المستقبل بإذن الله تعالى. وأتمنى
لو أستاذ علي يعني يقبلني أن أكون مجرد مستمع في هذا الكرسي، أحضر بكل سرور لأستمع ولأستفيد من تجربة الأستاذ ومن كل ما يقدم في الكلمة. فهنيئا لكم بجامعتكم وهنيئا لكم بكرسي الأستاذ في هذه الكلية المباركة. الحديث عن فكر الأستاذ فتح الله غولن ليس من السهل أن نجمعه في بضع دقائق 10 دقائق كما قال رئيس الجلسة، بل هذا لا يكفيه حتى لو أمضينا سنة بكاملة نحاول أن نلمم مجامع فكره، لأن فكر الأستاذ فكر عميق جدا وفكر واسع جدا، والمسألة هنا لا تتعلق بفكر وإنما تتعلق بمشروع حضاري، تتعلق بمشروع إصلاحي، مشروع يحتاج إلى همم عالية لكي تفكك مكوناته ولكي تستوعب خصوصياته ولكي تفهم أبعاده ولكي كذلك حتى تحلل مسألة العناصر التي تم تنزيلها في الواقع فأصبحت وأعطت ما نراه اليوم من منجزات إلى غير ذلك. إذا أردنا أن نفهم فكرة الأستاذ كما قلنا أو نجمعه، ليس الأمر مسألة سهلة، لأن المسألة تتعلق بجانبين، لا يمكن أن تفهم جانبا دون فهم الجانب الآخر. أنا سأحاول أن أبسط الفكرة لأنني أعرف أن الطلبة يعني في سنوات جامعة الليسانس يحتاجون إلى استيعاب موسط. هناك جانبان في فكر الأستاذ، هناك جانب فكري أو جانب نظري هو الذي تجمعه أفكاره المكتوبة وأفكاره التي ألقيت بصورة خطب، وهناك جانب عملي. هذا الجانب العملي يتوزع بدوره إلى مشاريع. هناك منجزات عملية بدءا من المنجز التعليمي في مجال التعليم في مجال التربية، هناك جامعات، هناك مدارس منتشرة في العالم، هناك رجال، وهذا جانب آخر، هناك رجال. الأستاذ يعني فؤاد بن نتكلم عن أعلام، يعني هذه مجرد نماذج، وإلا فإن هذه النماذج التي تمكن هذا الفكر من أن يصبها في أشخاص معين، في أشخاص يعني جيل أو جيش من المعلمين والأساتذة والباحثين وغير ذلك، هذا جانب يحتاج وحده إلى دراسة. يعني أن يدرس الإنسان كيف تحول الفكر إلى سلوك بشري، وهذا ليس بالأمر البعيد عن رجل يعني يؤمن بالمستقبل. نحن في العالم العربي درسنا وعرفنا ولامسنا الفكر الإصلاحي عند عدد كبير من مفكري الإصلاح، ربما تعرفون بعضهم: محمد عبده، جمال الدين الأفغاني، رشيد رضا، خير الدين التونسي، علا الفاسي، بشير إبراهيمي، وابن عبد الحميد بن باديس. يعني مفكرون كثيرون حاولوا أن يربطوا بين الفكر والتطبيق، سعوا إلى ذلك، ولكن بكل صراحة على حد علمي لم أرى شخصية إصلاحية في هذا العصر استطاعت أن تنجح إلى حد بعيد في أن تربط بين الفكر والتنسيق، بين أن تجعل الفكر شيئا يعاش. علينا أن نتساءل لماذا. السبب في ذلك هو أن الأستاذ ينطلق من رؤية مركزية ومحورية، وهي أن الجيل الذي أنشأه الرسول صلى الله عليه وسلم فيما يسميه هو يطلق عليه عصر السعادة، هذا الجيل الذي أنشئ بالتلقي مباشرة عن الرسول صلى الله عليه وسلم أو بالتلقي عن الصحابة الذين تلقوا عن الرسول، هذا الجيل يمكن أن ينبعث من جديد في هذا العصر من خلال نماذج بشرية. ولهذا تجده يتحدث دائما عن الجيل الذهبي، يتحدث عن الذين يصنعون المستقبل، يتحدث عن أناس مسكونين بالأمل،
الأستاذ فتح الله غولان يعني يؤمن بأن الأمة، هذا وعد الله تبارك وتعالى، يثق في وعد الله أن الأمة ستنبعث من جديد. لم أرى رجلا يثق في وعد الله في هذا العصر مثل الأستاذ فتح الله غولان، يعني يثق ثقة إلى درجة العقيدة أن المستقبل هو للإسلام وأن المستقبل هو للمسلمين، ويحمس الجيل الذهبي هذا الذي من الممكن أن تكونوا أنتم منه، يحمسهم ويجعلهم يثقون في هذا المستقبل حتى ينطلق هذا الشاب أو هذا الجيل كالصاروخ نحو المستقبل بروح آمنة في أن للإسلام كلمة سيقولون. ليس هذا فقط، هو يؤمن إيمان العقيدة بأن الإسلام سيحل مشاكل العالم. وكيف سيحل مشاكل العالم؟ سيحلها بجيل مثلكم إن شاء الله تعالى. إذن الأستاذ، لأن هنا أحاول أن أركز أهم الأفكار التي يتمحور عليها منهجه الإصلاحي. الأستاذ له كلمة يعني يقول أو يستقيها من مصدر آخر، هي أن أعداء الإنسان ثلاثة: الجهل والفقر والفرقة. فالجهل لا يمكن مقاومته إلا بالتعليم والتربية، لكن هذه التعليم وهذا التربية كيف ننشئه؟ ليس بإنشاء مدرسات خالية من كل مدرسة مثلا هكذا بناية ثم نفرغها من محتواها. لا، المدرسة لها محتوى، ومحتواها الأول هو المدرس. السيد عميد الكلية يعني أشار إلى هذا المدرس، لكن هذا المدرس ما مواصفاته؟ ما شخصيته؟ ما رؤيته؟ كيف يتكون؟ هنا تبدأ عملية البناء، لأن هذا المدرس هو ليس فقط مجرد مدرس يعطي معلومات كما قال، لا يعطي معلومات فقط، وإنما هو ينقل رؤية. هذه الرؤية هي رؤية عصر السعادة ينقلها إلى هذا الجيل. تصوروا معي طفلا صغيرا يتكون في جو تربوي مفعم بالمحبة وبالاتصال بالله تبارك وتعالى، ويرتقي في مراتب العلم. كيف سيفكر هذا الإنسان أو هذا الطفل عندما يكبر؟ ستكون رؤيته رؤية إسلامية. في هذه النقطة بالذات كذلك نلاحظ بأن الأستاذ له رؤية خاصة بخصوص العلم. يعني هو يرجع أن جزءا من مشاكل المسلمين في هذا العصر أنهم ابتعدوا عن العلم، وأن الرؤية إلى العلم جاءتهم من الغرب. وكما تعلمون أن الغرب عندما ينظر إلى العلم ينظر إليه نظرة طبيعية انطلاقا من نظرية الطبيعة، لكن الأستاذ يعيد ترتيب المسألة، يعني يجعل الرؤية رؤية كونية، ويجعل العلم هو علم يخدم معرفة الله تبارك وتعالى. عندما توجد إنسانا أو جيلا من العلماء يستحضرون الله بما يقومون به، بما يتوصلون إليه من تجارب علمية إلى غير ذلك، فأكيد أن هذا الإنسان لا يمكن أن يذهب لصنع مثلا أشياء تعود بالفساد على الإنسان أو تدمر الإنسانية. يعني صنع القنبلة النووية الآن ربما هو سهل، ولكن لو كان هذا الإنسان يفكر برؤية أنه يريد أن مصلحة هذه الإنسانية، هل يصنع هذه القنبلة أو القنبلة الجرثومية أو شيء من القبيل؟ لماذا؟ لأن فيها مفسدة للإنسان، فيها مفسدة لهذا، فيتورع أن يبتعد عنها، فلا يتورع أن يتورع عن أن يصنعها. إذا هذا هو النموذج الذي يريد. إذا يصلح الأستاذ يريد أن يصحح علاقتنا بالعلم، ولهذا فالمدرسة يجب أن تقوم بهذا الدور، وهذا الدور يعني مرتبط بالمستقبل، وليس المستقبل القريب ولا المستقبل البعيد. ثم الجانب الثاني وهو محاربة الفقر. الأستاذ يعني له ملاحظة مهمة في هذا الباب، وهو تشجيع الإنسان على الكسب، على التجارة، وجعل الإنسان يعني يبذل كل ما في
المسلم من أجل أن يكسب ما يعود بالفائدة على نفسه أولا، يعني حتى لا يكون عالة على غيره، وأن يساعد في بناء هذه الأمة، يعني أن يعطي الذي عنده من ليس له، حتى يتمكن نوع من التكافل ومن التعاون. ثم الفرقة صححها الأستاذ أو حاول أن يجد لها مخرجا عن طريق الحوار، فهذا الذي نقوم به اليوم ويدخل في إطار الحوار، أن يأتي باحثون وأساتذة من المغرب مثلا ومن الجزائر ومن اليمن إلى أندونيسيا رغم طول المسافة ورغم بعد الشقة والجغرافيا الواسعة. هذا فيه حوار، ونحمد الله تبارك وتعالى أن يسر الله فكر الإنسان يكون سببا في اجتماعنا وفي التقائنا. إذا هذه النقط يعني بشكل مركز. أريد أن أختم بملاحظة، كما نتجاوز سلوك المحدث، أريد أن أختم بإشارات جميلة جدا دائما أتوقف عندها. الأستاذ عندما يتكلم عن هذا الجيل الذي يبني المستقبل، الذي يصنع الحضارة، الذي ينقذ الإنسانية، يصفه بأوصاف عاد يسميه جيل الأمل أو أجيال الأمل، إنسان الحركية والفكر، الجيل الذهبي. ما صفته؟ ما طبيعة هذا الإنسان؟ يقول هذا الجيل يمثل الروح المحمدية، يعني متشبع بالروح المحمدية. الأستاذ يعني بكل صراحة لم أجد رجلا حتى الآن يعني يقنعني من حيث محبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن ندعي بأننا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا كذلك، لكن محبة الأستاذ للرسول فوق كل مستوى. هو يقين متيقن ومتأكد بأن التعلق برسول الله وبمنهجه أكيد، يعني التعلق الحقيقي أكيد يقود إلى الخلاص. إذا جيل يتمثل الروح المحمدية والأخلاق القرآنية. تعلمون جيدا أن عائشة رضي الله عنها سئلت عن أخلاق الرسول فقالت خلقه القرآن أو كان قرآنا يمشي. إذا فالأستاذ يؤمن بهذه الرؤية، يؤمن بها، يعني عقيدة عنده أنه لا بد لكي نصنع غدنا ومستقبلنا وحاضرنا ونصحح حاضرنا علينا أن نتشبت أن نتعلق بهذه الأخلاق، وأن نتعلق بشخصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نتعلق بشخصية الصحابة رضوان الله عليهم. هذه النقطة. ثانيا، هذا الجيل ماذا يفعل؟ يقومون ويقعدون بالاتفاق والاتحاد. هذا الجيل لا ينبغي أن يفكر في عناصر الفرقة، دائما يفكر في العناصر التي توحد. ولهذا تجد مثلا أبناء الخدمة مثلا يقبلون بالمحبة على الناس. ما وجدت شخصا، يعني اتيحت لي فرصة زيارة كثير من الأماكن التي فيها الخدمة، وما وجدت أحدا قال بأن يعني هناك تنافر بين أبناء الخدمة مثلا والواقع والمجتمع. دائما هناك تآلف، دائما هناك محبة، دائما الحديث عن أبناء الخدمة هو حديث إيجابي. لماذا؟ بفعل هذه الرؤية، يعني يفعلون كل ما في وسعهم لكي يوحدوا، لكي يقبلوا على الناس بالمحبة. وهذه عليكم أن تنتبهوا إليها وأن تحرصوا على تتبعها. نقطة الثالثة هو أنهم واعون بمقتضيات العصر. هذا الإنسان ليس هذا الإنسان الذي يريده الأستاذ ليس إنسانا يعني يعيش في المثاليات وفي الأحلام، لا، هو إنسان يعرف خصوصيات عصره ويعرف مشاكل عصره ويعرف كيف يحل هذه، كيف يتكيف. ليس يعني إنسانا ساذجا، بل هو ذكي جدا، يجب أن يكون ذكيا جدا، يعرف خصوصيات عصره، مندمج في العصر. ليس هناك مشكل لا يخترقه لكي يصلحه، بل جميع ما يطرح يجب أن تصلح ويجب أن تطبع بالطابع المحمدي. يتزودون بالعلم والفن، يعني لا بد من العلم. وحتى الفن ربما قد يوجد هنا من قد يقول لماذا يطرح الفن؟ يطرح الفن لأن الساحة الآن فيها فن وفن، ولكن هل نترك الساحة فارغة لكي يعبث فيها العابثون؟ إذا لا بد من ملء هذا الفراغ. هذه مسألة مهمة. والتزود بالعلم،
اليوم ربما نرى، أنا أتكلم طبعا عن واقعنا، هناك نوع من النفور من العلم ومن المعرفة، لكن الأساس والأساس هو العلم. العلم سلاح تواجه به واقعك، تصلح به واقعك، تتعامل به بمنطق عقلي، ثم يوازنون بين الدنيا والعقبى. وابتغي فيما اتاك الله الدار الاخره ولا تنس نصيبك من الدنيا كما يقول الله تعالى. اذا هذا الجيل الذي يريده الاستاذ يريد من هذا الصنف عينه وقلبه على الاخره، لكنه يعمل في الدنيا. لا يمكن ان ينعزل عن الناس ويذهب الى صومعته ويدخل المجتمع. لا، هو منخرط في المجتمع، وهو يعني فرسان بالنهار رهبان بالليل. تجدهم فوارس في كل مجال. ولهذا الاستاذ يعني لم يترك مجال الا ودفع اهل الخدمه ودفع الخدمه الى ان تدفع في مجال التعليم والتربيه، في مجال الاعلام، في مجال الصحافه، في مجال التجاره، في مجال الاغاثي والاجتماعي، في مجالات كثيره. يجب لهذا الجيل الذهبي ان تكون له كلمه. هذه هي افكار الاستاذ، بعض افكار الاستاذ. وتوجه الى ابناء الطلبه، الى اخوان الطلبه، يعني هذا الخطاب موجه لكم. عليكم ان تنتبهوا الى هذه المساله، هذه الامور، وان تبحثوا فيها. وانصحكم بان تجعلوا بحوث التخرج يعني تتصلوا بهذا المجال، وكونوا متاكدين بانكم لن تندموا على الدخول في هذا العالم، وهو عالم جميل وعالم يشعر الانسان بالثقه في نفسه ويشعره بالامل في المستقبل. وجزاكم الله خيرا وشكرا لكم. جزا الله خيرا. وناتي الى المتكلم الرابع، ناتي من الدوله تركيا. نرحب فضيله الاستاذ نوزل الشواش، تفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الاخوه والاخوات الاساتذه الكرام، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يعني منذ سنوات وانا اتجول في الدول العربيه شرقا وغربا، واليوم لقد جئنا الى اقصى المشرق العربي ولله الحمد. يعني ان اجد هنا في المشرق الاسيوي العربي لان الاخوه هنا يدرسون اللغه الاسلاميه، يدرسون اللغه العربيه. المشرق الاسلامي، اقصى المشرق الاسلامي، وان اجد هنا وجوها طيبه هكذا تنبض بالايمان وتنقب عن الحكمه وتبحث عنها، واذا وجدتها تتلقفها هكذا. لأنني أنتبه إلى القاعة فلا أجد واحدا إلا يعني مكشوف البصيرة بإذن الله وبصره حديد. هذا يبعث الأمل في قلب الإنسان حقيقة. فهنيئا لنا جميعا بهذه الكلية، لا سيما أنها تدرس اللغة العربية. الإنسان وهو يتجول في شرق العالم الإسلامي وغربه يمتلئ بالأمل، يعني يشعر بأننا أسرة بالفعل، كما أن هذه الأسرة كبيرة، كما أنها مترامية الأطراف شرقا وغربا، يمتلئ الثقة بالذات. وعندما يتجول يرى تجارب عديدة فيثق أيضا بأمته. كم هي التجارب كثيرة في شرق العالم الإسلامي وغربه، لكنها موزعة ربما هنا وهناك. ثم يشعر بالحاجة الماسة إلى أن نجلس إلى بعضنا البعض، نأتي إلى بعضنا البعض، نناقش، نتبادل الخبرات ونتبادل التجارب. فهذه الجلسة هنا، هذه الزيارة صحيح زيارة طويلة بالنسبة لنا من مسافات بعيدة، لكن أظن أنها كانت في مكانها، لأن والله الحمد هنا رأينا أشياء كثيرة. أنا زرت إندونيسيا قبل 10 سنوات، لكن الصورة الآن مختلفة تماما. أنا ممتلئ بالأمل أكثر مما سبق، لأن التقينا برجال من الدولة، التقينا برجال أعمال، التقينا بعلماء، وها قد نلتقي بطلبة العلم. فأرى أن الرسالة التي ترتفع من هذه الوجوه
كلها رسالة واحدة. يعني هناك حماس للانطلاق نحو المستقبل، هناك بإذن الله تعالى عثور على الرشد، هناك عثور على الحكمة بإذن الله تعالى. هذا ما أرى، أن والأمة إذا دخلت في المدار، دخلت بإذن الله تعالى في مجراها الصحيح، وهذا يفرحنا كثيرا. لماذا الأستاذ فتح الله جلن؟ لماذا ندرسه؟ لماذا نلفت الأنظار إليه؟ في حقيقة الأمر نحن أمة الإسلام نحتاج في هذا الزمان إلى تجارب ناجحة، لأننا منذ 100 سنة ونبحث عن الحقيقة، نبحث عن الحكمة، نبحث عن الطريق الذي يخرجنا من الظلمة التي وقعنا فيها، من الهاوية التي سقطنا فيها. نتخبط شرقا وغربا في حقيقة الأمر، لكن لم نستطع أن نخرج. فعندما يرى الإنسان تجربة، مشروعا ناجحا في مكان ما، عندما يرى علماء، حكماء، مرشدين، رواد فكر في مكان ما في العالم الإسلامي، لا يمكنه أن يغض طرفه عنه، لابد أن يهتم به بالفعل. فلذلك يأتي الأستاذ فتح الله جلن، ومشروع الأستاذ فتح الله جلن مشروعه الإصلاحي في هذا المجال. نحن نحتاج إلى تجارب ناجحة، ولله الحمد بفضل الله تعالى هذه التجربة تجربة ناجحة إلى حد بعيد، على الأقل كما تفضل دكتور فؤاد وكذلك الدكتور محمد جكيب جزاهم الله خيرا، لقد أزلجوا صدورنا وأنعشوا روحنا مرة أخرى، أن هذه الأفكار لم تبقى أفكار، إنما استطاعت أن تجد طريقها إلى الواقع. أي بدأنا نحلل فعلا، نقيم فعلا. هناك نموذج نستطيع من خلاله أن نعدل أنفسنا إذا أردنا التعديل، أن نراجع أنفسنا إذا أردنا المراجعة، أن نبني عليه شيئا جديدا إذا أردنا البناء. أي لسنا مضطرين لكي نبدأ بداية صفرية، لكي نبدأ من جديد، نبني من جديد. من هنا نستطيع أن نبدأ شيئا جديدا، لكن نبنيه على واقع، على تجربة. هذه نقطة مهمة. يعني الأستاذ فتح الله جلن جزاه الله خيرا، والمتطوعون والأحبة الذين تحلقوا حوله، ألوان وأشكال من النساء والرجال والشباب والشيوخ، اختصروا لنا الطريق. هذه نقطة في غاية الأهمية، اختصروا لنا الطريق. وأنا أتجول في العالم العربي والعالم الإسلامي الآن، أجد أن هناك بالفعل خير كثير، خير كثير، لكن هذا الخير يحتاج إلى أن يلتقي بخير آخر حتى يحدث نفسه. أحيانا أنا عندما أذهب إلى بعض الدول أجد بعض الأعلام، أجد بعض المدارس الإصلاحية، فأجدها تسير بالفعل في خطها الصحيح، لكن تحتاج إلى نوع من التحديث كما قلنا. والسوفت وير صحيح، البرمجة صحيحة، لكن الويندوز ربما يحتاج إلى تجديد. وأعتقد أن هذه اللقاءات، عرض هذه التجارب عرضا عميقا، عرضا ملموسا، سيساعدنا على ذلك، وهكذا سنتكامل بإذن الله تعالى. الأستاذ فتح الله جلن بشخصه يشكل لنا كدارسين في العلوم الإسلامية ودعاة كذلك، أظن أنه يشكل لنا وحدة قياسية، ونحن نحتاج إلى الوحدة القياسية. لأنك عندما تقرأ المصطلحات الإسلامية قد لا تحسن رسم الحد لها. عندما تقول تضحية، ما حد التضحية يا ترى؟ عندما تقول إخلاص، ما حد الإخلاص يا ترى؟ عندما تقول حب للرسول صلى الله عليه وسلم أو حب لله، أو عندما تقول البحث عن الرضا، رضا الله تعالى، ما حده يا ترى؟ أعتقد أن الأستاذ فتح الله جلن استطاع أن يرسم لنا أو أن يوسع لنا هذه المفاهيم. على سبيل المثال، الهم، ما معنى الهم؟ هل نحن أصحاب هم؟ إن شاء الله، إن شاء الله. لكن أنا عندما أجلس أمام الأستاذ فتح الله جلن أشعر بالصفرية الكاملة، أنا لست مهموما أبدا. لماذا؟ لأنني أرى حامل هم يحترق على الدوام. أنظر إلى ذاتي أجد أنني لا أحترق على الدوام،